معركة الزواج المقدس انتهت بموت الأمير أومبرا على يد لونار بالبوتنس، والذي بالرغم من نبله تم الحكم عليه بالنفي للغابة الملعونة، والتي دخلها بغية جلب الحرس القديم للملك فاليريان لإعادة تنظيم الجيش، ومعه مهلة أسبوعين، والتي تكافئ يومين في المملكة بسبب اختلاف الزمكان فيها. ولم يكن لونر الوحيد الذي ولج للغابة، بل من الطرف الثاني نجح الأسرى بالوصول للغابة هاربين من جيش مملكة دوسبتيرا، وعلى رأسهم فالاريك ومعه فاليوس وشقيقته إيلينيا. وهناك اكتشف رعب الغابة الملعونة ووحشية قاطنيها، التي تبين أن بعض قاطنيها يتغذون على لحم البشر، بينما توجد قبيلتان تتصارعان، وهما قبيلة الذئاب القمرية والتي يميزها الشعر الفضي، وقبيلة الدببة الشمسية والتي يميزها الشعر الذهبي. حيث في رحلة صيد في الغابة اشتبكت فارسة من الذئاب القمرية تدعى إلفا ومعها ابن عمها جالدريك مع فرسان من قبيلة دببة الشمس، وعلى رأسهم الفارسة سول، والتي قتل كل من معها ودببتهم، وتعرضت لإصابة وكادت أن تقتل على يد من تبقى من الطرف المقابل وهم إلفا وجالدريك، لولا تدخل لونر بآخر لحظة وصد الضربة التي كانت موجهة لعنقها. وهنا يبدأ الفصل الرابع. كانت الصدمة عارمة على وجه إلفا وابن عمها جالدريك الذي ركله لونر وأبعده للوراء. نظرت إلفا للونر وقالت: شعر فضي، لم أرك من قبل، هل أنت منفي حديثا للغابة؟ هل أنت قمري أم أنه مجرد لون شعر؟ ما اسمك أيها الفارس؟ أعجبني منطقك النبيل الذي لا يتناسب مع قوانين الغابة وفي غير محله. قال لها: أنا لونر، أما بالنسبة للنبل والأخلاق فلا زمان لهما ولا مكان، لا يفقدهما إلا خسيس. قالت له: على رسلك يا هذا، أبقي لنفسك موضع رحمة في قلبنا ولا تتكلم كلاما كبيرا. لونر، لم يخب ظني، أنت قمري، أنت تقف في الصف الغير صحيح، أنت تحمي عدوتنا وعدوتك،
إنها أميرة قبيلة الشمس. قال لها: هذه القوانين العفنة الموروثة بين عرقينا هربت منها منذ عقود، وتركت مناصبا ومكانة لأجل التخلي عنها. كانت زوجتي السابقة شمسية، وتحدينا القوانين وهربنا. قالت له إلفا: قلت لي السابقة، أين هي الآن؟ قال لها: على رأسها قد قطع في نوستيريا بعد أن ضربتها وقطعت ذلك الرأس العفن، أما جسدها ففي أستاريا عند من خانتني معهم. قالت: أستاريا ونوستيريا، هل هذه أسماء ممالك في الخارج؟ قلت لي: خانتك، هذا أقل ما نتوقعه من أولئك القوم، لذا لا تتوقع إلا الغدر من الوغدة التي وراءك. قال لها: إن أردت الاقتراب منها عليك المرور على جثتي. في البداية قال جالدريك: لا تضيع الوقت يا إلفا، الوقت شارف على المغيب، سنقتلهم ونمضي، لا شأن لنا إن كان قمريا أم لا، فهو بالنهاية أحمق. فهجم جالدريك بكل قوة على لونر، وتصدى له لونر، وكان صليل سيفيهما يصل صوته لمعظم مناطق الغابة من حدة الاشتباك. وكانت ضربات جالدريك ثقيلة على لونر، فقد كان يمتاز بقوة عضلية هائلة، فانهال عليه بضربة كالضربة التي قطع فيها الفارس والدب بكل قوته، فصده لونر بسيفه، ولكن من حدة ثقل الضربة كاد سيف لونر أن يكسر، وحتى أن قدما لونر خسفتا تحت الأرض. فصاح جالدريك بإلفا قائلا: اقتلي سول حالا ريثما أشغله بي. لكن إلفا كانت متجمدة وهي تنظر للونر شاردة الذهن. فصاح جالدريك: أسرع يا إلفا. فاستيقظت إلفا واستلت سيفها واندفعت نحو سول، إلا أن لونر استخدم حركته المعتادة وهي الركل، فركل جالدريك على صدره، وهذه المرة كسر ضلعا من أضلعه وقذفه لدرجة أنه ارتطم بشجرة خلفه حتى شج رأسه. وانقض فالاريك على إلفا وصد سيفها، واقتربا من بعضيهما، ولا يفصل بينهما إلا سيفاهما، ولكن لم يكن تصادما قويا، كان بالكاد يسمع صوته، حيث لونر لم يضربها بقوة، وكان سيفهما ثابتين بالالتحام، ولم يكن سيفاهما من التحما وحدهما، فقد التحمت عيناهما. قالت له: ألن تبتعد عن طريقي؟ قال لها: كل الطرق مفتوحة لك إلا هذا الطريق. قالت له، وكان كلامها هادئا ورقيقا: أنت غريب عن هذه المنطقة ولا تعرف من الطيب ومن الشرير. قال لها: لا أرى في عينيك الشر بل الدفء. وهنا بدأت يداها ترتجفان كأنهما يدا طفلة لذع البرد يديها، ووجدت مدفأة وتدفأت عليها. ولاحظ لونر ارتجافها وقال لها وهي أيضا وهو يشير إلى سول: لا أرى في عينيها الشر، لذا تراجعي أرجوك. وعندما سمعت كلمة هي أمطرت غيوم قلبها حقدا على سول وغيرة، فذهبت نسمات الارتجاف وهبت عواصف الثبات. ولاحظ لونر هذا فقال: أين تلاشت نظراتك القديمة؟ فهوت بسيفها بقوة، فوضع السيف ليصدها ويصد ضربتها، فغيرت اتجاه الضربة بخفة نحو سول، فرفع لونر ساقه وركل سيفها بساقه فجرحت ساقه، ففقد توازنه واتكأ على سيفه كالعصا. فهجم جالدريك بضربة قوية، ولكن بسبب جرح لونر لم يتحكم بالسيف جيدا، فتلقى الضربة بسيفه بدلا من أن يصدها،
فأفلت السيف من يده وطار بعيدا وأضحى بدون سيف. فنظرت إلفا لجالدريك وقالت: أنت أقتل الفتاة وأنا أهتم به. قال لها جالدريك: أنا أقتله وأنت اهتمي بها. قالت له: لذلك قلت لك أنا أهتم به كي لا تقتله. فاقتربت منه ووقف سدا منيعا لم يتزحزح من أمام سول. فقالت إلفا: أتفدي هذه الوغدة بحياتك؟ سوف أقتلك وأقتلها أيها الخائن لعرقك. فنادته سول التي كانت متكئة على الشجرة ولا تستطيع النهوض، وقالت: لست مضطرا للتضحية من أجلي، ولكن إن كنت مصرا خذ سيفي، فهو يفوق سيوف الجزيرة كلها قوة، ولا يوجد مثله إلا سيف واحد. فأمسك سيفها الذي كان مختلفا طبعا، كان ذا قبضة ذهبية، ولكن معدنه مزيج لونه فضي، ولكن يشوبه لون غريب، وبعض القطع الملونة من أحجار أو معادن غريبة. والأدهى من ذلك كانت طبقته السطحية بلورية، فهناك طبقة شفافة تغلف السيف. فدفع جالدريك إلفا وقال: ابتعدي، أصبح الوضع خطيرا، هذا أحد سيفي سولاريس. فهجم بقوة، ولكن لونر بدل من أن يصد الهجوم هجم بقوة، ومع التحامهما كان نصف سيف جالدريك من الأمام قد مر طائرا بالقرب من رأس إلفا وغرس في الشجرة بعد أن انكسر بضربة لونر، فأصبح لديه مقبض سيف وكسرة سيف مثبتة بالمقبض. ولم يستسلم، فحاول طعن لونر، إلا أنه أمسك يده وشدها بقوة ولوى ذراعه فكسره، فصاح جالدريك من الألم. فهجمت إلفا على لونر، فدفع لونر جالدريك وانخفض عن ضربتها وضرب سيفها من الأسفل، فطار سيف إلفا من يدها للأعلى وسقط وراء لونر، وبسرعة التف وراءها ووضع السيف على عنقها وقال: انتهى القتال يا لوفا. قالت له: اسمي إلفا أيها الأحمق، ألم تحفظه؟ فقال لها: الاسم غير مهم، ما يهم هو الجوهر. قالت له: راق لي الاسم لوفا، نصفه من بداية اسمك لونر، ونصفه الآخر من بداية أو من نهاية اسمي وهو فا من إلفا. قالت له: حسن، لتمنيت لو بقيت بهذا الوضع وإن كان السيف على عنقي، ولكن أوشك المغيب أن يهجم، يجب أن نذهب. فأزاح السيف من عنقها فمضت ومشت، والتفت وأعاد السيف الذي أخذه لسول، والتقط سيف إلفا الذي سقط وراءها، وناداها وقال: انتظري. فالتفتت إلفا فاقترب منها لونر وقال لها: خذي سيفك، ومد يديه والسيف مبسوط على راحتيه. فنظر في عينيها اللتان كانتا تتكلمان كلمات لم يفهمهما، أو بالأحرى لم يرد أن يفهمهما. فقالت: لدينا ذئبان وليس لديكم ما تمتطونه. فالدببة قد قتلت وقبيلتها بعيدة، وهي تشير إلى سول، أما نحن فسنصل لقبيلتنا قبل الليل، وأنت غريب عن الغابة ولا تعلم ماذا يأتي مع الليل. لن تنفعك قوتك، فهناك أمور فوق خيالك، هناك أمور فوق خيالك وتفوق قدرة أي بشري. قال لها: لن أدعها وحدها، ستأتي معنا. فقالت: حتى لو لم أقتلها ستمزقها قبيلتنا. فقال لها: امضي مع هذا الرجل، لن أتركها وحيدة، ليس هذا الأمر من شيمي. فقال جالدريك: تأخرنا يا إلفا، فلنمضي.
فزفرت إلفا زفرة ملتهبة وصمتت وقالت: حسن، دعها تأتي وسأحميها بنفسي. فقال جلدريك: إلفا، هل جننت؟ فقالت له: اخرس، لقد أعطيته كلمتي، وليتجرأ من يبتغي الموت على لمسها. فنظر لونر لسول وقال: هيا لنمضي. فنهضت سول وقد اتكأت على سيفها وقالت: لا. فقال لها لونر: ثقي بي، لن تغدر بنا، رأيت هذا في عينيها. فقالت سول: ليست مسألة ثقة، اسألها لو كانت مكاني هل ستذهب لقبيلتنا؟ فقالت إلفا: بالطبع لا، فلن أجلب العار لقبيلتي وأنا أميرتهم. فقالت سول: وأنا مثلك يا إلفا، أفضل الموت على أن أجلب العار لقبيلتي. خذيه معك يا إلفا، رجل مثله لا يستحق الموت. فقال لونر: وأنا بالنسبة لي الموت أفضل من أن أدع امرأة وحدها في هذه الغابة الموحشة. فنظرت له إلفا وقد اغرورقت عيناها وقالت: بئس العناد الذي يجلب الموت لصاحبه، لوددت البقاء معك، ولكن واجبي تجاه قبيلتي وشرف قبيلتي يمنعني. ثم مدت يدها إلى أسفل عنقها وانتزعت قلادة على هيئة قمر له تاج وطوقتها حول عنق لونر وقالت: إن بقيت حيا فأنت مرحب بك في قبيلتنا، وأي قمري يعترض طريقك أره القلادة. فانتزع لونر قلادته القمرية التي تزينها 3 نجوم والتي كان يرتديها في السابق، وألبسها إياها وقال: كنت سأورثها لولدي، ولكنك تستحقينها. الوداع. فامتطت ظهر الذئب وامتطى جلدريك ذئبه ومضيا مبتعدين، وجاء لونر وجعل سول تتكئ عليه وقال: دليني على قبيلتك ولنمضي. فقالت له: كان عليك المضي معهما. قال لها: لا تكوني ترتارا، وهيا نمضي. فمضيا. أما قبل ساعات خلال هذه الأوقات فقد قتل من قتل وأسر من أسر من السجناء الذين ولجوا الغابة، باستثناء ذلك الشخص يودفوكات شام و5 معه، والذين كانوا مختبئين ورأوا ما رأوا، وبقوا يمشون بحذر في الغابة حتى وصلوا أطراف قبيلة كبيرة يحيط بها جدول ماء من كافة الجهات، ويبدو أن الجدول كان مجرورا نحوهم بطريقة مصطنعة، يبدو أنهم هم من حفروه. أما بيوتهم فكانت عبارة عن أكواخ هرمية من جذوع الأشجار والأغصان، وكانت هناك خيمة كبيرة تقف عندها امرأة يغطي أنوثتها ستار من القوة ومن القسوة، كما يحجب الغيم الأسود أشعة الشمس، وعليها وشوم، وكانت تصيح بهم: هيا ضعوا الأسرى الجدد وقيدوهم في حظيرة المواشي، أسرع يا كوبا. وكان كوبا أحد القادة الذي تحت إمرتها، وهو تحت إمرته العديد من الحرس الهمج، مع أنه لقب الوحوش يناسبهم أكثر من الهمج. وكان كوبا يرتدي حول عنقه مجموعة من القطع المعدنية وطوقا من العظام، وعلى وجهه وشوما سوداء. فساق الأسرى كالدواب نحو حظيرة واسعة كأنها حظيرة دواب، ثم نظرت تلك الامرأة. هذا إن كان يحق لنا إطلاق عليها كلمة امرأة لرجل قربها من القادة، وقالت: وأنت يا كريم، تفحص الجرحى وعالج جراح من يمكن علاجه، واذبح من تبقى لنصنع وليمة اليوم. فقال لها: أمرك يا مولاتي ماليا، حيث كان اسمها ماليا. أما كريم فكان أكثر خشونة من كوبا جسديا، أما كملامح فهو أقل خشونة، وكان يرتدي
جمجمة بشرية صغيرة كقلادة على صدره، وعلى زنده إطارات جلدية مزينة بعظام سلاميات أصابع بشرية. وأما يودفوكات شام الذي كان معه 5 رجال بينهم 3 كبار السن وشابان، فقال: سنبقى نراقب عن بعد، ولكن أخشى من خيانتكم، مدوا يديكم. فقال الشابان: لما؟ فقال: اخفضا صوتيكما. فمدا يديهما، وكان يحمل قيودا قد احتفظ بها من القيود التي كانت في الجزيرة، فقيد يد كل شخص بالآخر وسط قلق ذلك الشابان، ولا يستطيعان إصدار ضجيج خوفا من أن يشعر أحد بهم. ثم قيد باقي الشيوخ معهم بشكل دائري وقيدهم على الشجرة، وحينها عرفوا أنه مكر بهم، فلم يخطر ببالهم أنه شيطان أكثر من الوحوش التي أمامهم. ثم مضى باتجاه تلك الامرأة والتي أحست باقترابه، واستلت رمحا، فظهر ورفع يديه مستسلما، فأطلقت الرمح الذي اخترق يده وثبته على الشجرة، وبدأ يصيح من الألم. ثم استجمع قواه وقال لها: مولاتي، أنا قدمت بملء إرادتي لا هاربا، وجلبت معي الهدايا علها ترضيك. فاقتربت منه وتكاثر حولها جنودها كالنحل الذي يحرس الملكة، فقالت: عن أية هدايا تتكلم؟ فلا أرى معك شيء، أما جسدك فلا أعتبره هدية، فهو مجرد طعام، وجلدك لا يليق بقدمي لأرتديه نعلا. فقال: مولاتي، إن كان هذا ما يرضيك فأنا طوع ما يرضيك، ولكن قبل أن تقتليني خلفي بمسافة عدة أمتار ربطت 5 رجال على شجرة كانوا يفرون، وقيدتهم وجلبتهم لكم. فأرسلت جنودها فأحضروهم وهم يرتعدون خوفا. قالت له: هدية لا بأس بها، ولكن لا تكفي لتبقي رأسك على جسدك. فقال: هناك المزيد، ولكن كان معهم رجل قوي ومحصن برجال أقوياء، وكان غدارا، ولم أستطع الإمساك به، وضاعوا مني وسط الغابة، ولكن ربما رجالكم عثروا عليهم وعثروا على ذلك الرجل بالذات. فقالت: تعال معي، وأخذته للحظيرة، فقالت: هل هو موجود هنا؟ فقال لها: لا. فأخذته للجرحى، فقالت: هل هو بينهم؟ فقال: لا، هو مختلف عن الجميع، هو ذو شعر فضي، ربما أكله أحد رجالكم، كان اسمه لونر. فقالت: شعر فضي ولونر؟ هل أكل أحدكم شخصا كهذا؟ فتراجعوا خوفا وقالوا: لا يا سيدتي. فقالت: لونر وفضي الشعر، قمري إذن، من المؤسف أننا لم نحظى به. قال لها: نبحث عنه الآن، وأنا سأساعدكم، أو غدا صباحا. قالت له: الليل اقترب، هل تريد أن نذهب للغابة ويفتك بنا؟ وإذا بقي في أراضي الصيد ولم يدرك أي قبيلة ثانية سيكون من المخلوقات الشاحبة المتوحشة. ابتلع يودفوكات شام ريقه من الرعب عما وصفته، إذ أنها وبهذه الوحشية وتصف تلك المخلوقات بالمتوحشة. وقال في نفسه: يبدو أنني قامرت قمارا صحيحا بالمجيء إلى هنا. فصاح أحد الشباب المقيدين: لا تصدقيه يا سيدتي، إنه شخص غدار، حتى نحن غدر بنا وقيدنا بعد أن كنا رفاقه. فنظرت لجندي قربها وقالت: أرى أن البهائم تتكلم في حضوري. فلطمه على فمه لطمة طار منها أحد أسنانه ووقع أمام يودفوكات شام. ثم نظرت ليودفوكات وقالت: هذا الحثالة إن سمحنا له بالبقاء معنا لن يتجرأ بالتفكير بالغدر بنا، أليس هذا أيها النعل؟ وأشارت لنعلها
الذي كان عبارة عن فرو رأس رجل قد خيط على شكل نعل، وقالت: انزل لمكانك الحقيقي. وهنا خرج رجل من الخيمة الكبرى، جثى كل من رآه من الجند على ركبة وساق وانحنى أمامه باستثناء ماليا. كان يعلو صدره عدة قلائد من جماجم بشر وحيوانات، وله جديلتان طويلتان وخطان أسودان من عينيه باتجاه خديه، وعلى جبينه وشم غريب. وأما عن الرعب والخشونة فلا تسع الكلمات الوصف. وكان هو زعيم الهمج وشقيق ماليا، واسمه أوبافيمي. فقال: ما تلك الضجة؟ فقالت ماليا: رجل جاء ب5 من المواشي كهدايا ويريد أن ينضم لنا، وأرى أن نعطيه الفرصة. فنظرت ليودفوكات وقالت: ستبدأ بأولى درجات العضوية بقبيلتنا وهي العبدية، وأشارت لنعلها وقالت: العبد عندنا يساوي النعل، فانزل لمقامك. فانخفض يودفوكات وقبل نعلها وهو يرتعد خوفا. فقالت لأحد الرجال: خذ المواشي ال5 للحظيرة، وأشارت لآخر وقالت: عالج جراح عبدنا الجديد، وهي تشير إلى يودفوكات شام. ومضى معه يودفوكات وهو يبتسم ابتسامة خبيثة. ونظر أوبافيمي لشقيقته ماليا وقال: هل عاد الجميع؟ قالت له: بقي آكو ومجموعته، لم يعودوا بعد. الوقت شارف على المغيب، هل هو أحمق ليتأخر؟ قال لها: لربما انشغل بالصيد، فيبدو أن الصيد وافر اليوم، ولكن من الغريب أن تأتينا الطرائد المنفية بهذا اليوم. في العادة لا ينفونهم للغابة إلا عند اكتمال القمر. عموما إذا عاد آكو أرسلوه لخيمتي، يجب أن يدفع ثمن تأخره إن لم يجلب ما يكفي من الطرائد. وفي مكان آخر من الغابة، بينما إلفا وجالدريك يمتطيان ذئبيهما مسرعين نحو قبيلتهما، وإذ برمح كاد أن يقتل جالدريك، ولكن تجنبه وجرحه بكتفه وألقاه من فوق ذئبه. وإذ بالهمجي المدعو آكو ومعه 10 رجال قبالتهما وقد حاصروهما. هنا جالدريك أصيب بجرح بالغ، وهو أصلا مجروح في ساقه من قبل لونر، وسيفه مكسور. فصاح بإلفا: اهربي بسرعة ولا تهتمي لأمري. نظرت له وقالت: منذ متى وأنت تراني جبانا؟ قال لها: سلامتك أهم للقبيلة من حياتي، فكري بمصلحة القبيلة. وهنا تذكرت إلفا كلام لونر عندما قال لها: ما كنت لأترك امرأة وجريحة خلفي وأهرب. فقفزت من ذئبها وقالت: لن يكون لونر أكثر شهامة مني. فاستلت سيفها. فقال آكو ساخرا: امرأة مقابل 11 رجلا؟ استسلمي وامضي معنا. فقالت: تعال إن كنت تمتلك الشجاعة. فقال: لست أحمقا لأبارز ذئبة قبيلة القمر. اهجموا عليها واقبضوا عليها حية ولا ضير من جرحها. فهجم عليها 3 رجال دفعة واحدة، واشتبكت معهم وأطاحت بواحد بضربة واحدة، وتعرضت لجرح في كتفها من الثاني، ولكن بترت يده فجرح أو جرح الثالث ساقها واندفع نحوها، ولكن جالدريك قذف سيفه المكسور نحوه فقتله. فقال آكو: خسرنا 3 رجال، ولكن الآن أنتما جريحين ورجالي 7، استسلما. فأسند جالدريك وإلفا ظهريهما لبعض لحماية بعضهما، وأمسك جالدريك عصا. فقال آكو: اهجموا دفعة واحدة. وقبل أن يكمل كلامه باغته فاليريك، ولكن تصدى له آكو، ولكنه ارتمى بعيدا. وهجم فاليريك بسرعة على رجلين متجاورين، وكلمح البصر قطعهما، فبقي 5 رجال. ثم قال جالدريك: لا تهتموا بإلفا، بل اهتموا بنا. ثم نظر
آكو وقال: لا تهتموا له، دعوه لي، وهو يشير طبعا إلى فاليريك. فاشتبك مع فاليريك، وكانت ضرباته شديدة، ولكن فاليريك كان مرن بتحركاته، وأصيب كليهما بجراح بليغة. والرجال الخمسة هجموا نحو إلفا وجالدريك، باستثناء واحد منهم باغت فاليريك ليطعنه من الخلف، فتجنبها فاليريك، ولكن شقت بطنه فاستدار وقطع رأسه، ولكن إصابته بليغة في البطن. فحاول آكو استغلال الفرصة فضربه، فصد فاليريك الضربة وأمسكا يدي بعضيهما، ولكن جرحه بدأ ينزف، فركع على قدمه وانقض عليه أحد الرجال الأربعة المتبقين ليستغل تثبيت آكو له، وهم بسيفه على رأس فاليريك، ولكن فجأة توقف، فنظر آكو وقال: ماذا بك؟ وإذ بالدماء من صدره تسيل حيث اخترقه سهم، وقبل أن يحاول آكو أن يعرف من، وإذ بالسهم الثاني يخترق قلب الرجل، حيث أطلق عليه فاليوس الذي تموضع فوق أحد الأشجار. وبينما آكو منشغل بدهشته، تحامل فاليريك على نفسه وزأر كالأسد الجريح، ونهض وضرب آكو ضربة من الأسفل حتى شقه لمنتصف بطنه، فخر صريعا، وسقط فاليريك بعدها مغمى عليه. وبقي الرجال الثلاثة، حيث اثنان مشتبكان مع إلفا، وواحد مع جالدريك الذي كان يكافح بصعوبة أمامه باستخدام عصا، ولولا بنيته القوية لسقط من جراحه. فضرب ضربة كسرت العصا وكادت أن تحز عنق جالدريك، ثم اندفع بسيفه نحوه، وبما أن جالدريك يسند ظهره على إلفا، لو تجنب الضربة ستطعن إلفا من الخلف، ولكن فاليوس جعل سهمه يثقب يد الرجل الذي يحمل السيف، فوقع السيف من يده، وبكل قوة قفز جالدريك للأعلى نازلا على رأس الرجل بالعصا حتى هشم جمجمته، ووقع بعدها جالدريك. وبقي رجلان، أحدهم اشتبك مع إلفا والتي كادت أن تقطع رأسه، لكن فاجأتها هجمة من الرجل الآخر الذي قبل أن يصل سيفه لها كان سيف قد اخترق ظهره، وإذ بإيلينيا قد طعنته وهي مغمضة عينيها، والتي كانت مصدومة، إذ أنها المرة الأولى التي تقتل بشري. وهنا قطعت إلفا رأس الرجل الأخير بآخر ما تبقى لها من قوة، وهنا سقط قرص الشمس وحل المغيب. فصاحت إلفا: ليس معنا وقت لأسألكم من أنتم، هيا لنسرع. فحملت جالدريك ووضعته على ذئبه، وقالت لفاليوس: امتط الذئب وأمسك جالدريك. فامتطى فاليوس الذئب وهو مرعوب من منظره، ثم حملت إلفا فاليريك ووضعته على ذئبها الذي كان ضخما، فقالت لإيلينيا: امتطي خلفي بسرعة. فامتطت إيلينيا وراءها، وانطلقوا بسرعة على ظهر الذئبين، وبدأوا يسمعون أصواتا غريبة تأتي من خلفهم، وإلفا تتصبب عرقا، ثم بدأ يلوح جدول يبعد أمتار عنهم، وسمعت إيلينيا صوتا مرعبا يجري وراءهم، فقالت إلفا: تشبثوا جيدا ولا تنظروا للوراء. ولكن سمع إيلينيا كان مميزا، فهمست إيلينيا لإلفا وقالت: بقي متر بيننا وبين ما وراءنا، والنهر يبعد 5 أمتار. فصاحت إلفا بذئب جالدريك بلغة غير مفهومة بكلمة، وصاحت على ذئبها، فقفزا بكل ما تبقى منهما من قوة قفزة جعلتهم يقعون وسط الجدول، وسقطوا جميعا في الماء. فنظر فاليوس للخلف ورأى أمورا جعلته تفقد وعيه، فصاحت إلفا بعواء كالذئاب، وخلال ثوان تجمع الكثير من الرجال والنساء، معظمهم شعرهم فضي،
والآخر بين الفضي والأسود، فقالت: احملوا الجميع. فقال رجل: من هؤلاء الذين معكم؟ سنحملك فقط أنت وجالدريك بسرعة، إن الأمير فينرير غاضب. فلطمته وقالت: أنا قلت احملوا الجميع، منذ متى يعترض على كلامي أحد؟ فحملوا الجميع وعبروا الجدول ودخلوا باتجاه قرية قبيلة الذئاب القمرية. أما لونر وسول كانا بطيئين بسبب إصابة سول، وأيضا جرح لونر في ساقه. قالت له: لن نصل، لقد بدأ الظلام. قال: علينا السرعة إذن. فحملها على ظهره وبدأ بالجري بشكل سريع. قالت له: جرح ساقك ليس بهين، لا ترهق نفسك، بكل الأحوال لن نصل. قال لها: نتسلق شجرة ونبيت فوقها. ثم: ممن تخشين؟ أهي حيوانات؟ قالت: لا. قال: بشر؟ قالت: لا. هم يشبهون البشر ولكن ليسوا ببشر. قال لها: لم أفهم. وهنا حل الظلام تقريبا، ولم يبقى إلا ضوء القمر الغير مكتمل وبعض النجوم مع بعض الغيوم المتفرقة والتي تجمعت، فأصبح الظلام دامسا. فقال لها: توقفي، هناك شيء يقترب. وكان بقربهما شجرة ضخمة، فأسندا ظهريهما للشجرة، وبدأت أشياء تقترب لا يظهر منها إلا العيون بسبب العتمة، حيث من بين الغيوم يطل القمر قليلا فيبدون بشرا، ولكن ليسوا كالبشر، يشبهون الأموات. ومنهم من يحملون أصيان، ومنهم عراة اليد، ومنهم من يحمل سيوف وهراوات، ويصدرون أصواتا غريبة. فقالت سول: يبدو أنها النهاية. فاقترب أحدهم وهو يحمل سيفا، وأصبح قريبا، فبانت ملامحه عندما بزق ضوء القمر قليلا من بين الغيوم. إنسان، ولكنه يبدو وكأنه خرج من القبر، لونه شاحب، وكأنه ليس به قطرة دماء، وشعره يبدو وكأنه أغصان ميتة، لا يملك نضارة، ولكنه لا يتكلم، بل ينظر نظرة سعادة وشر. فهجم لونر نحوه، وهو أيضا هجم نحو لونر، فتصادما بالسيف، ولحدة ضربة لونر كسرت يد ذلك المخلوق فوقع سيفه، ولكن لونر لم يكتفي وقطع رأسه. ولكن الصدمة أن الرأس الذي سقط على الأرض ما زال يحرك فمه ويصدر أصواتا، وصاح بصوت عال. وأيضا جسده لم يقع، بل التقط سيفه بالرغم من أنه بدون رأس. فصدم لونر ونظر لسول وقال: لا تقولي لي أنهم كلهم مثله. قالت له: نعم. فاندفع لونر بقوة وقطع يده الأخرى التي تحمل السيف، ثم قطع جسده من المنتصف، وبقي النصف الأسفل وإذ به ما زال يسير. فشطره لونر لشطرين، لكن بقيت أجزاؤه التي بالأسفل تتحرك، ولكن لا تقوى على الزحف نحو لونر. ولكن الغريب عندما قطعه لم يسل منه أي دم أو أي سائل، ولم يمت، بل بقيت قطعه تدب بها الحياة. ونظر لونر وإذ بالعدد كبير، فقال لونر لسول: اهربي وسألهيهم. فقالت له: لا نفعل ذلك، سيلحق بي نصفهم، هذا إن لم أصادف غيرهم. وفجأة بدأت
تلك المخلوقات تفتح الطريق كممر شرفي لشخص يتقدم، ولا يسمع إلا ثقل خطواته على الأرض. ثم ظهر ولم يظهر منه إلا عينان تشع بلون أحمر ياقوتي، وأصبح على مقربة عدة أمتار من لونر. ثم ضرب البرق من السماء وأرعد الغيم، وأضاءت الغابة لوهلة، وظهر منظره المرعب، حيث حول عنقه طوق من أشياء غريبة لم تظهر بسبب الظلام، وجثته ضخمة، ويجر سيفا ضخما، وشعره طويل ومجعد، ويبدو كالبقية، شاحب اللون، وعليه وشم قمر. فنظر للونر وتكلم بصوت شاحب كمنظره وقال: لوناري قمري يمشي مع سولارية شمسية، سنتذوق طعم روحيكما. ورفع سيفه الضخم، وجهز لونر سيفه، واندفعا بقوة فتصادما، وانكسر سيف لونر وتم قذفه حتى ارتطم بسول. فقال لها: هل آذيتك؟ قالت له: هل هناك وقت لهذا الكلام؟ فقال لها: أعطني سيفك المميز لنرى. ونهض ونظر للرجل الشبح وقال: دعنا نرى الآن من أنت. وإلى هنا تنتهي أحداث هذا الفصل، لنعلم في الفصل القادم ما الذي سيجري من أحداث.